Ça c'est pas normal. حب يقول المراركه راهم يطلعوا لك في ال compte تاعك parce que انت راك تستثمر في المشاكل تاع الجزائر، والانسان اللي يستثمر في المشاكل هذا ربي راح يستثمر له في مشاكله، فهمت؟ من اتبع عورة اخيه اتبع الله عورته، ومن اتبع الله عورته كشفه ولو كان في رحله. اللي يتبع عورات الناس وعيوب الناس والمساوئ تاع الناس وكذا، ربي راح يتبع العورة تاعو ويكشف ولو كان في بيته، داخل بيته محصنا ما بيش بالحرس الجمهوري، والله ربي يكشفك. دوك انت راك تستثمر في les problèmes تاع البلاد. اعطيت لي حلول. دوك انت جد مالك كي قاعد تكريتيكي في تبون، تبون راهو يخدم نهار كامل، هو من نجري من راه يخدم. انا نشوف بلي راه يخدم او يحوس، هو تبون مش يحوس على المشاكل، يحوس على الحلول. تبون كي جا ما صابهاش جنه، ماشي قال تبون هذا جا صاب جنه، الدينار طالع والاقتصاد تاعنا عالمي والدنيا والدبلوماسية تاعنا تزعزع مجلس الامن وكذا، والناس قاع يسمعونا والتجارة تاعنا ماشية والقدرة الشرائية كاينه والمستوى المعيشي مليح والبطالة ما كاش والسكنه كاين وكاين كلش. جا تبون خرج لها خرب لها جد باباها. OK، هنا نمشي معاك، انا نقولوا تبون هذا واش جابك لينا، واش نحس كنا ملاح زعما مثلا لو كان كذا، فهمت؟ بصح انت تبون كي جا، نهار جا تبون، نبداو من الاولى، نهار حكم البلاد لقى البلاد مهوله ورايحه للواد، اجندات مجهولة تقود في العباد، ولقى حتى الدولة معمره بالفساد. هذه هي الملخص تاع تبون كيفاش لقى البلاد. النقطة الاولى، نهار حكم البلاد لقى البلاد مهوله ورايحه للواد، اجندات مجهولة يقودوا في العباد، ولقى حتى الدولة معمره فساد. دوك انت علاش راك تهضر معاه؟ هو واش دار مثلا؟ هو اللي كان رئيس ولا كان هو واش كان؟ حاسبوه بالمجال ديالو. انا تبون كي نحاسبو بوزارة السكن، كان وزير السكن ولا راني غلط؟ تبون قال ارواح انت كنت وزير السكن نحاسبوك على السكن. شوف، ما نحاسبك لا على التجارة لا على الاقتصاد لا على الفلاحة لا على الثقافة لا على التعليم لا على والو، لا على القدرة الشرائية لا والو. تبون حاسبني بالسكن. انت واش كنت؟ كنت وزير سكن، جاوبني واش درت في السكن؟ السكن نهار جيت انايا تبون للسكن كانت الازمة رقم واحد في الجزائر، اليوم ما كوش قاع تهضروا عليها. هذا هو الجواب تاع تبون. تبون نهار جا لوزارة السكن، نشفى انا كنت صحافي، كنا كي نعالجوا القضايا الاجتماعية، كانت القضية رقم واحد، الافة الاجتماعية رقم واحد في الجزائر قبل البطالة وقبل الحراقه اللي تحكي عليهم انت في ال live تاع في الراب تاع الخرطي تاعك. كانت ازمة السكن هي الازمة رقم واحد في الجزائر اللي تخليه الناس يغلقوا الطرق ويديروا مظاهرات والناس يخرجوا وكذا. Eh ben اليوم صارت لا تذكر، ازمة السكن صارت لا تذكر، لا تذكر. 4 مليون وحدة سكنية دارها تبون قبل ما يولي رئيس يا عباد الله، 3 ملايين و600 ألف قبل ما يولي رئيس، وكي ولا رئيس كمل الربعة. 4 مليون وحدة سكنية، 4 مليون وحدة سكنية. احنا شحال في الجزائر؟ الجزائر فيها 40 مليون نسمة، 40 مليون نسمة نقسموهم على خمسة أفراد إلى أسر، تولي عندنا 8 ملايين أسرة. تبون دار حسابيا معطيات دقيقة، دار 4 مليون وحدة سكنية من أصل 8 مليون أسرة، سكن 4 مليون أسرة من أصل 8 مليون، يعني 20 مليون جزائري سكنهم تبون، سكنهم تبون. هاولي كوش نحاسبوا. هذا ما كان تبون، ما كان وزير النفط ولا كان وزير اقتصاد ولا كان وزير تعليم ولا كان وزير حراقه ولا كان دخلوا. تبون عنده السكن، خدمته خدمها في وقت الفساد اللي كلاو لكم بلادكم وسرقوا لكم دراهمهم. هو القطاع تاعو عالجوا باحترافيه. اول من دخل الرقمنه للادارة الجزائرية عبد المجيد تبون في قطاع السكن، وعليها ما كرهوهم يحبوهش. دخلهم الرقمنه معناتها ما تقدرش تسرق. دخل الرقمنه معناه ما تقدرش تسرق. والدليل على ذلك روحوا شوفوا القضايا تاع الفساد كلها ما فيهاش قضايا تاع سكن. تبون زاد دار حاجة شابه في السكن كي كان وزير. ديك تهضر حنا كنا عرب وامازيغ ملي كنت انت وزير. دوك نوري لك تبون كي كان وزير، نوري لك تبون كي كان وزير. تبون كي كان وزير حنا كان عندنا problème كبير الناس ما تنتبهلوش. وشنو هو؟ هو سياسة الدعم اللي انت راك تهضر عليها في الاغنية تاعك، سياسة الدعم. تبون كي جا هو عالج. سياسة الدعم واش معناه؟ احنا صح بيان اول نوفمبر يقول دولة ديمقراطية ذات طابع اجتماعي، ذات طابع اجتماعي. وشنو هو الطابع الاجتماعي؟ معناتها تراعي الحالة الاجتماعية للمواطن، معناتها نضمنوا له السكن gratuitement، الصحه، العلاج، التعليم، كذا. OK، انا معك. هل معناه هذا البيان تاع اول نوفمبر، هل معناه راه يقول لنا واحد جنرال يروح يشري، يروح يداوي باطل في المستشفى، وزير يداوي باطل، مدير تاع سوناتراك يخلص وقيله 60 مليون يروح يداوي باطل في المستشفى مع الزوالي؟ تدعم انت المواطن، شكون؟ الطبقة الهشه، ماشي تدعم انت دوك وزير. ها و le problème تاع الدعم، احنا عندنا مشكل تاع الدعم انه ماهوش يروح للفقير، الناس كاع راهي تستفاد منه، راهي تنقب، كاع رانا ننقبوا من هذا الفقير، كاع رانا نشرو حليب تاع 2500 المدعوم المدعم من طرف الدوله، صح ولا لا؟ لا، كيفاش انت وزير، je sais pas شحال تخلص، او مدير او طبيب او محامي او قاضي او وكيل جمهورية او جنرال او ما واش تكون، او برلماني كذا، حاب هابط برلماني يحبس بطونوبيل يهبط يشري شكاره حليب مدعم، تسمى الدولة راهي تدعم. Faux، خطا. تبون عالج هذه النقطة في القطاع تاعو الوحيد اللي عالج هذه النقطه. كيفاش دار؟ السكن باطل، كما كنت مدوا انتم الحليب مدعم والعلاج مدعم والتعليم مدعم والغذاء كلش مدعم، OK، حتى السكن مدعم، OK، السكن مدعم. تبون واش دار؟ الطبقات الهشه الفقيرة اللي الدخل تاعها ضعيف عطى لهم ال social باطل، هادوما اللي يدعمهم دعم، سياسة الدعم. بصح خويا العزيز، اللي يخلص متوسط يروح l'AADL، العدل، يخلصها بسومتها. انا ما نربحش معاك، ماشي كيما les promoteurs يخسر عليها 400 مليون ويبيعها لك بمليار. انا لا لا، انا نخسر عليها 400 نبيعها لك ب 400، ما نربحش معاك، معليش. الدولة ما تربحش معاك، دار لك l'AADL للمتوسط، واللي ماشي متوسط ربح معاه، طلعوا LPP، خبطوا بال LPP، قالوا دبر راسك. اللي يخلص مليح طلعوا LPP. شفت كيفاش الدعم؟ وزنوا، الفقير يدي كذا والمتوسط يدي كذا والغني يدي كذا. ها وليك التقسيم تاع الدعم، سياسة الدعم، كيفاش عالج بيان اول نوفمبر. ماشي عالج البيان، البيان كان يقصد الفقراء، ماشي يقصد les généraux، les ministres و les directeurs باش يروحوا يشروا حليب تاع 2500. حنا اللي كنا غالطين في سياسة ومازلنا غالطين في سياسة الدعم. تبون عالج هذه النقطة والدعم داروا للفقير فقط، السكنة باطل، اما البقية دبر راسك، روح l'AADL ولا روح LPP ولا روح je sais pas واش. Est-ce que c'est vrai ou non؟ Est-ce que راني نكذب اخواني اخواتي؟ كاش واحد عالج هذه النقطة هذه اللي كلات لنا كاع دراهمنا؟ اكبر، شوف، اغلب دراهمنا، اكبر فساد اللي كلا لنا دراهمنا هو الدعم. الدعم في حد ذاته راه فساد، راه تبذير. تهضر على تبون انت، تبون الوحيد اللي عالج سياسة الدعم في الجزائر واسترجع دراهم كبار في السكن. علاش كفاوه دراهم ودار دار هذاك الوعد ديالو اللي قال 4 ملايين وحده سكنية نديرها ودارها؟ علاش دارها؟ عرف لمن يمد. تبون لو كان دخل في سياسة الدعم كاع المواطنين تدو باطل، حق الله العظيم ما يفريها ازمة السكن الى يوم القيامه. لكن هو الطبقات الهشه برك تدي ال social. دوك كش واحد ي demander social، غير يجي ي demander social يقول لك حبس حبس، la fiche de paie شحال نخلص؟ قلت له روح l'AADL وليدي، روح روح سجل في l'AADL على روحك، ما تزحمش الزوالي. تبون c'est le seul ministre في وقته اللي دار هاد العفسة ورجع لنا دراهم تاع الدعم في مجال السكن. دوك لو كان يعممها لنا هاد العملية هذه، يعممها لنا ويدير لنا بطاقات يا اخي، بطاقات الدفع بالالكتروني. الدفع الالكتروني، كي تكون عندنا بطاقة تاع الدفع الالكتروني systématiquement معروفه، قال انا فيصل متوسط، تدخل تحسب متوسط، يخلص عليا بال tarif تاع المتوسط. هذا هو الدعم، المفروض يكون هكذا، احسن شيء هذا هو. ندخل انا بالبطاقه البنكية ديالي، اسمها هذيك البطاقة ديالي، بطاقة الدفع الالكتروني، غير نحطها تعرفني باللي انا شحال نخلص direct، تخبطني direct. قال فيصل انت تخلص كيلو عدس ولا كيلو طعام ولا كيلو سميد ولا كيلو الملح ولا je sais pas واش تخلصوا tant، الزيت كذا، المدعم، نهضروا على المدعم، تخلصها tant. تولي هذا سياسة دعم حقيقيه، صح ولا لا؟ لا، تهضر على تبون نتايا، انا قلت لك تبون نبداو من الاولى، من نهار حكم البلاد لقاها مهولة ورايحه للواد، اجندات مجهولة يقودوا في العباد، ولقى حتى الدولة معمره فساد. نقطة الى السطر. تبون il n'a absolument rien fait.